أم محمد من رأس الخيمة تقول: كيف تحيي النفس والحائض ليالي العشر الأخير من رمضان؟ أم محمد، أولا أشكرك على هذا السؤال لأنه سؤال مهم جدا، ذلك أن أغلب نساء المسلمين اللائي يحضن أو يكن في فترة نفاس يتركن العبادة والطاعة، فيعتقدن بأنه ما دام أن الصلاة والصيام لا يصحان منها تترك الدعاء وتترك ذكر الله وتترك كذا، وهذا غلط يا أخواتي. ولذلك المرأة النفساء والمرأة الحائض ينبغي عليهن أن يستثمرن شهر رمضان، وعلى وجه الخصوص العشر الأخير من رمضان، بالطاعة والعبادة والتقرب إلى الله. المرأة الحائض والنفساء ممنوعة يا إخواني ويا أخواتي من شيئين فقط بالإجماع، ومن شيء واحد بالراجح من أقوال أهل العلم. الأمر الممنوع من الصلاة، يحرم على المرأة الحائض أن تصلي في رمضان وغير رمضان. والثاني يحرم على المرأة الحائض أن تصوم في رمضان وفي غير رمضان طبعا، لكن ما تصوم في رمضان، وتقضي الصوم ولا تقضي الصلاة، تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة. بالنسبة لقراءة القرآن، هل المرأة الحائض والنفساء ممنوعة من قراءة القرآن؟ قولان لأهل العلم. القول الأول قالوا نعم، المرأة الحائض ممنوعة من قراءة القرآن. والقول الثاني قالوا ليس بين أيدينا أو ليس عندنا دليل يمنع من قراءة المرأة للقرآن، وهذا هو الراجح، أن المرأة الحائض والنفساء لها أن تقرأ القرآن ولها أن تكمل ختمتها ولله الحمد. هي ممنوعة من مس المصحف، صحيح بالاتفاق ممنوعة من مس المصحف، لكن قراءة القرآن غير ممنوعة من قراءة القرآن، ولكن تقرأ بحائل، يعني تضع قفاز مثلا، تقلب الأوراق بمسطرة بمسواك بشيء، أو تخلي بنتها الصغيرة أو ابنها الصغير يقلب لها المصحف مثلا، أو من الجوال المحمول مثلا تقرأ. طيب الدعاء، تدعو الله عز وجل، تدعو الله عز وجل في هذه الليالي، يعني الدعاء ليس مرتبط بالطهارة، ولذلك الله عز وجل من فضله وتيسيره على العباد أنه شرع الدعاء والذكر ولم يشترط لهم الطهارة، والنبي عليه الصلاة والسلام ما اشترط الطهارة للذكر والدعاء. فتدعو الله عز وجل، هذه ليالي زاكيات، ليالي طيبات، ليالي الناس يلتمسون فيها ليلة القدر. ولذلك نصيحتي لأخواتي وبناتي وأمهاتي ممن يعني يمررن بهذه الحالة من الحيض أو النفاس، يستثمرن هذه الليالي بالطاعة والعبادة والتقرب إلى الله عز وجل. صحيح يمتنعن عن الصلاة، ما تصلي في الليل لأنها حائض أو نفساء، لكن تدعو الله، تذكر الله عز وجل، وتنظر في المصحف أيضا، وتكثر من العبادة وتكثر من الطاعة اللي هي الذكر والدعاء. الدعاء والذكر بارك الله في الجميع.